السلام عليكم وصباحكم مبروك أعزائي التلاميذ عزيزاتي التلميذات. غادي نشوفوا l'équation alors déterminer l'équation paramétrique d'une droite D passant par un point est parallèle à une droite d'équation cartésienne de la forme ax plus by plus c égale à 0. alors باش نجاوبوا على هذا السؤال هذا غنشوفوا واحد التمرين بسيط alors, c'est quoi cet exercice? Alors, déterminer l'équation paramétrique de la droite D passant par le point A, alors de coordonnées, il a dit, alors de coordonnées 1, 2 est parallèle à la droite D' d'équation cartésienne. Et il a dit, il est un 3x plus 2y plus 4 égale à 0. Alors, pour cela, je nous dire غادي غير نذكركم باش نلقاو ليكواسيون بارامتريك ديال دوات اما كيعطيوكم ان بوين ان فيكتور يقول لك عطيني ليكواسيون بارامتريك ديال دوات، ولا كيعطيوك دو بوين ويقول لك لقى لي ليكواسيون بارامتريك ديال دوات، ولا كيعطيوكم ان بوين اون ايكواسيون كارتيزيان اللي هي عندها لا فورم ديال ا اكس بلس بي يكغيك بلس سي يكغيك زيرو، ويقول لك عطيني ليكواسيون بارامتريك ديال دوات دي، ولا كيعطيوك ان بوين اي اون ايكواسيون بارامتريك ويقول لك عطيني ليكواسيون بارامتريك ديال الادوات اللي كتقلب عليه، وهادو هما اهم تمارين اللي كيتعطاو. الوغ باش نجاوبو حنا على هاد السؤال هذا راه عندنا لو بوين باغ لوكيل باس لا دوات دي، وعندنا ليكواسيون كارتيزيان اللي هي باراليل ا سات دوات اللي غادي نلقاو. Alors pour cela, je vais tracer la droite D, ou alors la droite D, mais la droite D, il passe par un point A. وهذاك le point A de coordonnées, le coordonnées ديالو هو 1, 2. Cette droite est parallèle à une autre droite D prime et عنده l'équation cartésienne ديالو هي 3x plus 2y plus 4 égale à 0. Alors, ملي كتكون عندنا une droite ou bien deux droites sont parallèles، الفيكتور ديال واحد كيكون هو الفيكتور ديال الثاني. بمعنى الا خدينا الفيكتور ديال لا droite دي بريم اللي غادي نقدروا نجبدوها من ليكواسيون كارتيزيان، وفي هذه الحاله هذه كنذكروا هذه القاعده هذه. alors l'équation cartésienne de la droite D de la forme ax plus by plus c égale à 0 a pour vecteur directeur U égale moins b et à l'opposé de b et a. alors هنا هاد القاعده ما نساوها شيء، نرجعوا لهنا ونجبدوا le vecteur directeur ديال la droite D'. alors غنكتب U égale, alors l'opposé d'LB, il y a moins 2, et A. On a le vecteur directeur de la droite D'. Alors, puisque les deux droites D' sont parallèles, alors on a un autre point, alors un point quelconque de coordonnées XY. Un point quelconque de coordonnées XY. علاش لأن حنا كنعرفوا بأن la droite c'est un ensemble de points alignés. ولا خديت ان بوان مجهوله يعني لي كوردوني ديالها بطبيعه الحال حتى هما مجهولين. راه شنو كيوقع؟ كيكون هاد لا فيكتور ا ام هادي، وهاد لو فيكتور اللي هو الديريكتور ديال لا دوات دي بريم اللي هو لي كوردوني ديالها هي موان 2 3 سون كولينيير. وكيفاش عندنا الوغ نقدر ناخذ الوغ ام appartient à la droite D. شنو كتعطينا سي سولومون سي. alors là le vecteur AM et le vecteur U مالهم كيكونوا كولينيير. شنو المعنى ديال كولينيير؟ بمعنى هاد لو فيكتور هذا وهاد لو فيكتور كيكون بيناتهم واحد لو ريال، يعني
كتكون عندنا هاد العلاقه، هاد سكون ابل لا ريلاسيون فيكتوريال. اذا صافي ملي كنوصل لهنايا كنقدر نعطي ليكواسيون بارامتريك دو لا دوات دي اللي هي كنقلبوا عليها كي باس باغ لو بوين ا اللي هي معروفه. راه شنو بقى ليا؟ خاصني نوجد لي كوردوني ديال لو فيكتور ا ام. اشنو كندير؟ كندير ليكستريميتي موان لوريجين اللي هي واحد بوان فيرغول، لوردوني ديال ليكستريميتي موان لوردوني ديال لوريجين اللي هي 2. وفي هاد الحالة هادي كنديرو ا ام. الوغ ملي كنكتبو ا ام ايكال ا كا يو، راه شنو كنديرو؟ هادي كتتكافئ بان لابسيس ديال الاول ديال الفيكتور الاول اللي هو هذا اللي هي x moins 1 égale à k fois l'abscisse ديال l'ordonnée l'abscisse ديال الفيكتور الثاني اللي هي moins 2 fois moins 2. Ensuite l'ordonnée ديال الفيكتور الاول اللي هي y moins 2 égale à k fois l'ordonnée ديال الفيكتور الفيكتور الثاني هي عندنا هنايا هي 3 avec k bien sûr appartient à l'ensemble R. كيبقى غادي نقاد غير الحساب دابا. غادي نكتب راه x égale. Alors je vais passer هاد moins 1 دوزا à droite غتعطينا هي 1 moins 2k و y égale à 2 غندوز 2 لهاد الجهة plus 3k وعندنا k appartient à la droite à l'ensemble R. وهذه هي l'équation paramétrique de la droite D passant par le point A est parallèle à une autre droite d'équation cartésienne 3x plus 2y plus 4 égale à 0. Had 1 ou 2 il y a le point par lequel passe la droite D. Had moins 2 3 هذه نديرها بلون اخر moins 2 هذه هي le vecteur directeur de la droite D prime اللي هو parallèle à la droite D. وانا لقيت l'équation paramétrique de la droite D بسهوله. ونعاود نذكركم بالافكار اللي او النوع ديال الاسئله اللي كتعطى. اما كيعطيوك pour trouver l'équation paramétrique d'une droite، اما كيعطيوك ان بوين انا نكتبها اما كيعطيوك ان بوين يعني D passe par un point et dirigé par un vecteur directeur، ولا كيعطيوك ان بوين دو كوردوني بحال هكذا يعطيوك لي كوردوني ديالهم ويقول لك عطيني ليكواسيون بارامتريك دو لا دروات ا بي، ولا كيعطيوك ان بوين les coordonnées ديالها تا هما معروفين et parallèle à une autre droite D'، ولا كيعطيوك ان بوين les coordonnées ديالها معروفين et parallèle à une autre droite D' اللي عنده l'équation paramétrique ديالو. هذا كارتيزيان équation كارتيزيان وهذا équation paramétrique. هادو هما اهم الاسئله اللي كتعطى. يعني الا ضبطتي هادي وهادي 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 ما عمرك غتلقى مشكل. اذا الى هنا نكتفي غير بهذه المعلومات. دمتم اوفياء، لا تنسوا الاشتراك والاعجاب، والسلام عليكم ورحمه الله.